Hello حبيباتي، ça va؟ لاباس عليكم؟ فحالي فحال الاغلبية ديال الناس، مورا رمضان بزاف منا اللي تخربق ليهم النعاس ديالهم، ولاو كينعسوا بالنهار وكيفيقوا بالليل. المهم بقاو غاديين على ال rythme ديال السهير. داكشي باش قررت انني نبدا complément alimentaire magnésium glycinate. هاد le complément هذا top، غزال، احسن magnésium glycinate ديال la gamme Nutrilab، اللي المزايا ديالو كانه كي relaxer لكم les muscles، يعني كيرخي لكم العضلات ديالكم، زيادة على انه كينقص لكم من stress، ما كيخليكمش انكم معصبين ومستريسيين، ونزيدكم وكيقاد لكم حتى نعاسكم، يعني تنعسوا وانتم مرتاحين، زيادة حتى انه كيحيد لكم حتى la fatigue. Donc باش تقادوا نعاسكم من مور رمضان وتنظموه، كنصحكم بهذا ال magnésium glycinate ديال la marque Nutrilab. هو اللي غادي نبدا نستعمل انايا باش هكا يتقاد ليا النعاس ديالي. كتاخذوا من حبه حتى جوج حبات في النهار قبل.